بداية حقيقية ليستروب هتكون من بدايتها من بكرة. اما اللي كان بيعمله قبل كده كان ايه؟ لا، ده اللي جاي حمادة تاني خالص غير اللي كان قبل كده. ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة ومباراة بتروجيت بكرة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بكم في حلقة جديدة مع وائل الإمام. بكرة إن شاء الله هيكون معانا ماتش هنقول إنه بداية استشعار القوة والخطورة في الفرق اللي هنقابلها في النادي الأهلي. بداية متدرجة بكل معنى الكلمة إلى أن تنتهي مباريات السوبر في الإمارات. بداية ممكن تكون مرحلة سعيدة جدا للنادي الأهلي وجمهوره، وممكن لا قدر الله تكون مرحلة ولا أسوأ، وده اللي مش هنتمناه. إزاي الكلام ده كله؟ بكرة هنلعب بتروجيت، وهي المباراة الأصعب ليستروب من بداية مشواره مع الأهلي، مع فرقة إيجل نوار التعبانة وفرقة الاتحاد اللي بتهبط، إلى فرقة بتروجيت اللي في وسط الجدول وعاملة مباريات شكلها كويس شكلا أو يعني نوعا ما على اللي كنا بنلعبه قبل كده. طب احنا منتظرين ايه بكره يعني؟ ايه اللي احنا منتظرينه بكره من النادي الاهلي ويسرب؟ الاداء الفني للنادي الاهلي في كل المباريات اللي فاتت ما شفناش منه اي شيء يبشر بحاجه ممكن نقول انها في المستقبل ممكن يجي منها. الحاجه الوحيده ان احنا الشخصيه بتاعت المدرب ممكن تكون مقبوله نوعا ما لغايه ما نشوف الوضع في اللي جاي ايه. ولكن على المستوى الفني الاهلي اداؤه باهت جدا، بطيء جدا، مش عايز اقول سيء جدا، الى ان نرى الوضع اللي جاي عامل ازاي. احنا بنكسب مباريات بالعافيه، ما بنقدمش اداء فني ممتاز او لافت. اللعيبه لسه خارج الفورمه، اغلب اللعيبه بتاعت النادي الاهلي، وده اللي الراجل مظلوم. هو جاي مستلم الفرقه بالشكل ده بالمناسبه، فيعني مش هنلبسه ولا هنديله شيله غيره. هي دي الحقيقه اللي احنا فيها دلوقتي. بس بنقبل ان المباريات الجايه دي نحاول نشم نفسنا شويه نطلع، وخصوصا انها مع فرق كويسه. المكسب على الفرق الكويسه يخليك دايما تشم نفسك، تخليك تبدا تديك ثقه اعلى، يخليك تفوق، يخلي عندك حافز في اللي جاي كويس جدا، ويخلي الجمهور كمان وضعه النفسي افضل بكتير. بكره هيكون حاجه زي كده. خلينا الاول نتكلم فنيا مين اللي غايب ومين اللي جاي وهيلعب، ومين اللي هينتظروا النادي الاهلي بكره ان احنا نشوف ليه مستوى مختلف. آه، آه، خلينا يعني نشوف قائمة النادي الأهلي عشان دي هتحدد كل الكلام اللي أنا بقول لكم عليه. بكرة القائمة إن شاء الله هتكون محمد الشناوي، مصطفى شوبير، محمد سيحة. الشناوي بيرجع تاني للقائمة بعد غيابه الفترة الماتش اللي فات. كريم فؤاد بيرجع القائمة. ياسين مرعي، عمر كمال، عبد الواحد، رمضان، بيكهام، مصطفى العش، وياسر إبراهيم، ومحمد هاني، ومحمد شكري. مجدي قفشه، محمد علي بن رمضان، اليو ديانج، محمد عبد الله، احمد عبد القادر، محمود تريزيجيه، واشرف بن شرقي، وطاهر محمد طاهر، واحمد سيد زيزو. معانا في الهجوم عدد وافر جدا، وجراديشار الراس الحربة الوحيد في النادي الاهلي الحالي بعد اصابه محمد شريف ورحيل اسامه ابو علي. غيابات الاهلي بكره هتكون كالتالي: احمد رضا، محمد شريف، مروان عطيه، حسين الشحات، اشرف داري، احمد عابدين، احمد نبيل كوكا. مروان عطيه طبعا ايقاف زي ما انتم عارفين، وده كوكا طبعا واخد كارت احمر. ف ربنا معانا بقى يعني. بكره اللي هنشوفه بكره ممكن نبدا نحط التشكيل مع بعض، وتتخيل معايا ننتظر ايه من تشكيل النادي الاهلي. اتوقع محمد الشناوي هيرجع لمكانه. لا اتوقع ان ياسين مرعي او ياسر ابراهيم هيتغير حد منهم، وخصوصا انهم ماشيين بشكل معقول جدا. وهنيجي بقى لحته الباك الشمال. مين بكره يلعب باك شمال؟ محمد شكري ما فيهاش. كوكا بره. هو الطبيعي ان احنا نشوف شكري في الملعب، بس ما اعرفش شكري فيه ايه فما حدش بيلعبه. معقوله سيء للدرجه دي لانه حتى ما ياخدش مكان كوكا السيء جدا جدا جدا، الا ما لعبش الا مباراه دفاعيه قدام خوان بيزيرا بتاع الزمالك فقط. فمعقوله شكري بالمستوى السيء ده؟ بكره ان شاء الله هنشوف شكري، اتمنى، ولا هنتفاجئ بالعش. دي تبقى مفاجاه صادمه لجمهور النادي الاهلي.
نفس القصة، هنشوف محمد هاني بكرة بشكل كبير يرجع للتشكيلة، ونبدأ نخش في اليو ديانج اللي بشكل كبير جدا هيبدأ 6 بعد حتى المستوى كويس جدا اللي عمله في المباراة اللي فاتت. ومعانا كمان آه، محمد علي بن رمضان اللي عمل اسيست جميل جدا قدام الايجل، وهو كان السبب في احراز الهدف الوحيد لينا قدامه. وهنيجي في مركز 8 الحائر في ظل غياب امام عاشور، اللي ممكن يكون تريزيجيه وممكن يكون زيزو، بس من المتوقع ان يكون تريزيجيه هو اللي موجود في مركز 8 خط الوسط اللي جنب محمد علي بن رمضان. وهنلاقي اشرف بن شرقي ناحيه الشمال، ده المتوقع، واحمد سيد زيزو ناحيه اليمين، وجراد راس حربه. ده الشكل القائم جدا المتوقع جدا بكره لشكل قائمه فريق النادي الاهلي قدام بتروجيت. بتروجيت من الفرق اللي خلينا نقول ايه بتخربش، ما هيش تقيله قوي وما هيش عاديه، يعني ضعيفه هفا يعني. بتروجيت تقريبا في المركز ال 14 في الدوري بالظبط كده، جايبه 9 وعليها 10، يعني الرصيد الاهداف عليها بالسالب، وجايبه 14 نقطه في كم مباراه؟ 10 مباريات، يعني من اصل 30 نقطه جايبه 14. الشكل ده اللي عليه بتروجيت ده، طبعا بتروجيت عندها مباراه لسه ما لعبتهاش، يعني ممكن تصعد لمركز متقدم جدا. فده يخليك ان حتى المباريات الاخيره البتروجيت تخليك تبدا تقلق شويتين. بتروجيت في المباريات الاخيره اللي كان بيلعبها كان دايما بيسجل بشكل يعني كبير، خصوصا في ماتش المصري جايب هدفين، وفي ماتش زد جايب هدف رغم هزيمته في اللقاءين. فهو جاي على هزيمتين، وقبليها تعادل، وقبليها تعادل، وقبليها هزيمه، فرقم وقبليها تعادل، وكان النقط كان جايبها في الاول. فاذا في اخر تقريبا 6 مباريات لبتروجيت ما كسبش، ولكن يخوف. ازاي يعني؟ احنا خلينا نعترف ان دفعنا بحبه، لا لا لا، ده بحبتين، لا ده ب3، ده عنده ده بعافيه قوي، بعافيه قوي. وده اللي يخلي نشوف التحفظ الواضح ليسرب في المباراه اللي فاتت، وده يخلينا نفكر هو ممكن بكره يبقى فيه تحفظ برضه ولا هي ظروف ماتش وخلاص. وده اللي احنا بنكتشفه مع بعض بتكرار المباريات ولعب هذا الرجل مباريات اكثر، وخصوصا كمان لما المنافس يبدا يتقل معاك، فتبدا تتبلور صوره واضحه جدا مع الفريق بتاعنا، وتشوف هو الفريق بتاعنا هيبقى شكله عامل ازاي مع يسرب بالمرحله اللي جايه. اتمنى بكره نبدا نرجع بعض اللاعبين لمستواه، يعني اشوف ان شاء الله بكره محمد شكري بيقدم مستوى، يعني شكري، انت كنت عامل مع سيراميكا موسم عظيم، جيت الاهلي ما اعرفش في لعيبه تيجي الاهلي ما اعرفش، يعني اما تختفي، يا اما حظها يبقى وحش، يا اما ضغوط عصبيه ما بيلعبوش كوره، بيبقوا ما تعرفش ايه المشكله اللي ما بيجي لهم الاهلي. اتمنى بكره كمان نشوف تريزيجيه وزيزو وبن شرقي والمنظومه الهجوميه بتاعتك بشكل كده يخليك مبسوط. انا فعلا نفسي اكسب وانا مستمتع. الفتره الاخيره كلها مش قادر، دايما على اعصابنا، دايما الفرق هدف بالعافيه، دايما حاسس ان الفريق ممل. يعني لو رحت قمت وخرجت ونزلت ورجعت وقلت لهم الماتش حصل فيه حاجه جديده، هيقول لك زي ما مشيت زي ما جيت لقيته. فعايزين يا جماعه الاحساس ده يتغير. طب حد يقول لي الفوز هو الاهم، انا متفق معاك تماما، الفوز مهم جدا، بس في حاجه تانية مهمه جدا مع الفوز يا جماعه. الحاجه التانية دي هي ان انت لازم تقدم اداء مناسب نسبيا، علشان لما تيجي تخش في مباريات قويه تلاقي الفريق بيكسب. لانك لو بتكسب في المباريات الضعيفه بدون اداء، فممكن جدا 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 تخش المباريات القويه تلاقي الفريق واقع جدا جدا جدا، وما بيسجلش الاهداف او بيكسب المكسب اللي انت كنت بتشوفه قبل كده. فالاداء مع المكسب مهم، ولكن الاداء برضو مع المكسب مهم. مش عاوز اطلب منك حاجه مستحيله وحاجه صعبه وحاجه لافته جدا، بس على الاقل ابدا احس ببصمات يسترب مع المدير، مع الاهلي. يعني انت بقالك 3 ماتشات، بكره الماتش الرابع، لازم اشوف لك حاجه جديده، احس ان احنا بنبدا نكتشف هويه هذا المدير الفني. هويته حتى الان مش واضحه ليا، طريقه لعب الاهلي مش واضحه ليا، عاوز اشوف الشكل ده.
متهيألي كلكم عاوزين بحاجه زي كده وحاسين بحاجه زي كده، متهيألي يعني اغلب جمهور الاهلي عنده الاحساس ده. انا بتابع وبشوف وبسمع اراء الناس، وده حتى احساس، احنا ما بنقولش حاجه غريبه وحاجه مش موجوده. ده اللي نتمناه بكره باذن الله ان احنا نشوفه في النادي الاهلي. النهارده بالليل سبيس المدرج الاهلاوي على اكس في ميعادنا 10:30 عشان مساء الاهلي، ونتكلم في مباراه الاهلي وبتروجيت. نتقابل باذن الله على خير. بشكركم جدا، لو عجبتك الحلقه سبسكرايب لايك، وبشكرك جدا، ونتقابل على خير باذن الله.